صلوا على الحبيب المصطفى. حطي لايك حلو الفيديو ده. تعالى اقول لكم، سامعين الصوت؟ فضه في الشقه والشقه كلها لسه ما اتفرشتش وما كملناش فرش المطبخ، بس احنا النهارده في موقف بقى لا يحسد عليه. سبت البرطمان بتاع البقسماط في البيت ونسيته، يعني لسه انتوا عارفين ان الشقه هناك انا بين هنا وبين هناك، فسبت هناك البقسماط. فاحنا دلوقتي عايزين نعمل بانيه، فبعتنا جبنا من السوبر ماركت بقسماط ناعم عادي جدا، مع ان ماركته نظيفه وغالي، بس انا ما بقتنعش بيه خالص. لازم اعمل الخلطه بتاعتي. الحاجات دي كنت طالعه بيها اوردرات، والفزلوكه اللي بتدخل في التعليقات تقعد تقول لي احنا هنخترع. لا، كل حاجه بطلعها لكم بناء على الكورسات انا اخدتها في 2018، وبناء عليها اشتغلت في الاوردرات سنين السنين، يعني الحمد لله، وحققت نجاح كبير جدا بيها. فوالله العظيم يا بنتي انا لما بديك المعلومات دي بناء عن اوردرات وحاجات كنت بطلعها باسعار غاليه جدا، ما بستخسرش فيكم حاجه. هنعملها مع بعض. حطي لايك بقى حلو للفيديو دوت واعملي له مشاركه. اول حاجه بقى على البقسماط هحط معلقه لبن بودر، ده في حاله ان انا بيبقى عندي بقسماط مش متبل. تمام كده. الفراخ وبانيه يعني روحها الكزبره، احط شويه كزبره ناعمين كده، حوالي نص كيلو من البقسماط عشان المقدار يبقى مظبوط. نص كيلو من البقسماط الناعم عليه معلقه كبيره من اللبن البودر، نص معلقه من الكزبره الناشفه الناعمه عشان ما تخرصش معايا في القليه. لون الزعفران هنا ممكن تستبدليه بالكركم لو ما عندكيش، لكن انا بحب لون الزعفران جدا، بيديني لون حلو قوي في البانيه. فاحط هنا بصوا حاجه كده بسيطه، يعني دي ملهاش معيار. الجنزبيل لازم جنزبيل، نص معلقه جنزبيل، نص معلقه كاري، نص معلقه توم باودر. وهنا بقى السر من الاسرار، هنا ده اسمها حبوب خردل. حبوب خردل بتروحي عند العطار وتقولي له عايزه حبوب خردل، ممكن تطحنيها في البيت او ممكن تجيبيها مطحونه من عنده. عايزه اقول لكم بتاخد البانيه وبتاخد الفراخ في حته تانية خالص، خطيره. هنحط منها ربع معلقه، مش نص، ربع معلقه. مش هننسى شويه من الملح، ايوه حتى لو انت متبله البانيه، شويه من الملح. مرقه دجاج فوريه ودي برضو اختياري، ممكن تحطيها وممكن لا. بهارات فراخ عاديه جدا، بهارات فراخ عاديه من عند العطار، بتقولوا عايزه بهارات فراخ او اللي احنا عملناها مع بعض قبل كده على الصفحه. حطي منها نص معلقه. هنقلب الكلام ده كله ونحط بقى ايه الاهم حاجه، نستعين بمعلقه كبيره من النشا، معلقه نشا. هبدا اقلب بقى الخليط ده كله هنا كده عندي واحده بس. انت فعلا هتجربي الخلطه بتاعه البقسماط دي في البانيه، في قليه الوراك، في قليه الفراخ، في قليه اي حاجه تستخدمي البقسماط ده، والله قسما بالله هتعيشي تدعي. اما الناس اللي دايما بيقعدوا يسالوني ياسمين روتين بشرتك ايه، فقررت ان انا اطلع لكم ان شاء الله في فيديو بكورس اللي انا بعمله لبشرتي طول الاسبوع، مش هستخسر فيكم اي حاجه. حطي لايك حلو للفيديو دوت وشير عشان الناس كلها تستفيد، واشوفكم على خير.